بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة واحوالكم بخير وعلى خير. وبلا ما نطول عليكم البنات، توحشتكم بزاف الاخوان والاخوات، واليوم ندخل معكم في الموضوع باش ما نطولش عليكم الفيديو. بالنسبة للفيديو اللي لحت ديك المرة، هذا غير كتوضيح وصافي. هذاك الام ديالي كانت باقا مريضه وما رميتش داك الفيديو، ما رميتوش زعما كاينه ديك الساعه ماتت الوالدة ديالي الله يرحمها مسكينه، بعد معاناة ديالها واحد تقريبا واحد عامين تقريبا ديال المرض الخبيث، مرض السرطان، الله ينجينا ونجيكم. ماتت مسكينه الله يرحمها ويوسع عليها، وبقى داك الفيديو ما لحتوش وعاد لحتو. ايوا بالنسبة لهذا الفيديو هذا تقريبا الكماله ديالو، لان داك الفيديو ناقص بزاف باش نوضح لكم، هذا كتوضيح وصافي. وهادشي اللي كاين. واليوم بغيت نشارك معكم هاد التقديه ونكمل معكم ديك التقديه اللي فاتت، ونشارك معكم هاد التقديه ونقول لكم الاثمنه، واخا انا ما بقيتش عاقلة على الاثمنه بالضبط لان الورقة طاحت لي تلفت ليا، ما بقيتش عاقلة فين حطيتها وصافي. وهذا الشيء اللي كاين، وهكا باش نوفروا شوية، نوفروا ان شاء الله باذن الله لا بقينا حيين وطول ربي العمر، نوفروا شي شوية هكا الى رمضان، ان ان شاء الله ما بقى ليه والو. بالنسبة كاينين الاخوة اللي غادي يقولوا رمضان فينا هو، ويعيش اللي يعيش واللي يموت يموت. ايها البنات انا متفقه معكم، ولكن بنادم كيدير التدبير اللي بقى راه كيقضي حاجة، ما يمكنش العائلة كاملة غادي تموت، ضروري غيموت واحد ولا جوج وراه غيبقاو الناس الاخرين غادي يكملوا المشوار. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم، مع هذا الغلاء ديال الاسعار وهذا الشيء اللي ولا بنادم ما فيها باس يوفر شوية، يعرف كيفاش يقتصد ويوفر شوية وصافي. وهذا الشيء اللي كاين. بنادم كل مرة كل تقديه فين ما يتقدى شي حاجة يتقدى هكا شي حويجه زايدة بحال هكا ويخبيها، بالنسبة نخليها لرمضان ولا من غير رمضان. البنات راه يعني راه كاين واحد الوقت اللي كتجي راه بنادم ما كيكون ماشي ضروري دائما بنادم كيكون عنده، راه كاين واحد النهار اللي ما كيكونش بنادم عنده، كيضطر كيدخل كيمشي لديك الحويجات اللي موفر وكيقضي بهم حاجة. وهذا الشيء اللي كاين البنات، ما نطولش عليكم. واليوم غنشارك معكم التقديه، غنبدا معكم هنايا بالنسبة لهاد ماريو. ديك المرة خديتهم جوج هكا، بجوجهم مجموعين، كنت خديتهم وقيله ب 51 درهم الا ما خفتش نكذب. دابا هادو كيديروا هادو 24 درهم الواحد، زايدة فيهم وحده. ها نتوما خديت منهم جوج. انا غنشارك معكم ومن بعد غادي نقول لكم الطريقة كيفاش نوفروا، كيفاش نخزنوا هذا الشيء، ناخذوا منه شوية ونستهلكوا منه شوية ونخبيو منه شوية. ها هي خديت منهم جوج، هذه خداو منهم وحده. هنايا هاد الصابون، صابون ديال الطوس، ديك المره خديته ب 17 درهم، دابا لقيته ب 16 درهم البنات. ها نتوما فيه 4 ديال الحبات. هنايا المطيشه ديال الحك يعني ما طاحتش، باقا نفس الثمن. ها هي البنات، انا كنت دايرها درتها في الثلاجة، ها هي باقا ب 500 ريال، يعني 25 درهم فاصلة شي حاجة، ما كنعقلش على الفاصلة. المهم 500 ريال البنات. الاخوان والاخوات سمحوا لي. هنا واحد جوج باكيات ديال الفرماج هادو. هنايا كاشير هادو، واخا ماشي صحي وكنعرفوا راه كتعرفوا الوليدات ضروري منه. هادو بجوج واش 24 درهم ولا 25 درهم، والله ما عقلت الاخوان والاخوات سمحوا لي. هادو بجوج. هنا السنيده راه معروفة، انا هاد السنيده خديتها غير هكا القهوة الاخوان والاخوات، غير القهوة. اما السكر راه عندي دابا، السكر جابوا لي الناس السكر في العزو الله يكثر خيرهم. هما هنا عندي جوج قوالب ديال السكر وباقي عندي السكر، ما يمكنش نوريكم كله السكر. عندي هنا جوج قوالب ديال السكر وعندي باكية ديال السنيده ب10 دراهم والسكر. عندي هنايا هاد باكية ديال اتاي كبيرة البنات، ها هي ديال السلطان، باكية كبيرة. هاد الباكيه لقيتها في مرجان، لقيتها دايرة في 51 درهم، وفي اتقداو دايرة 48 درهم. هذه الكبيرة البنات كنشري هذه الكبيرة كنساها. عندنا هنايا هاد سميتو هاد ال maïs، زايدة وحده هنايا، ها هي ال maïs، ها هي فيها 4. نقضي منها، ناخذ منها باش نقضي، والشيء الاخر عاوتاني نخبيه ان شاء الله، نديرو في واحد الكريطينه بحال هكا ونخبي منه لرمضان ان شاء الكريم. هنايا واحد الباكيه ديال الملحة درهم راه معروفة. هنايا هاد كسكسو داليا، كسكسو تا هو زادو فيه، كان 10 دراهم، 11 درهم، 12 درهم، لا هادي دابا 13 درهم وشي حاجة، علينا قولي 14 درهم باكية ديال الكسكسو. ها هي. هنايا هذا اوني فيه جوج، ها هو اوني هذا فيه جوج، 26 درهم هذا. والفصيله البنات راه ما كنعقلش وصافي. وهذه جيكسا ديال المعنات التنظيف وصافي البنات. هاد سوليس زوينة كتعجبني، واخا كناخذ مطيشه كناخذ هذه كتعجبني، كتجي ساهله بحال هكا. الا بغيتي ديري شي بيتزا مزروبه ولا les pâtes، ما فيك ما تحكي مطيشه ولا ما ديريش، ديري مطيشه العادية، كديري هذه زوينة وخاطره وزوينه. هذه ب 9 دراهم الوحدة القيصه. خديت هنايا 4، ها هما، غنستهلك جوج ولا وحده، والشي الاخر عاوتاني غنحيدو. المهم نتوما البنات بقاو تشوفوا غير la date تكون بعيدة شوية وماشي مشكل الحاجة تخزن. هنايا عندي واخا عندي سنيده وعندي السكر باش ندير العسل، كيعجبني انا هاد العسل هذا، ها هو دائما كناخذو كنشاركو معكم ان شاء الله. هذه غادي نخبيها لرمضان ان شاء الكريم. والسكر ها هو عندي، الا بغيت نستعمل العسل غنقدر ندير شي شوية د العسل. ها هي لقيتها ب 48 درهم البنات في مرجان، هذه خديتها زوينة بحال هكا، خاطره وزوينه، وكيبقى لي انا ما كيخسر ما كيحجر ما حتى شي حاجة، كيبقى عندي تقريبا عام وما كيوقع ليه حتى شي حاجة. هاد جافيل البنات هذا زوين في الصراحة وكيخرج الحوايج. انا في الاول ما قلت انا ما عجبنيش، قلت انا ما نعرف يكون ما زوينش. الاخر داك اللي كنت كناخذ العادي كنت كناخذو ب 9 دراهم 8 دراهم، دابا تزاد ولاو دايرين ليه تقريبا شي 15 درهم. قلت انا واللهم هذا 5 لتر البنات، ها هما 5 لتر، ها هو اقتصادي وزوين وكيصفي الحوايج. هذا ب 15 درهم احسن من هذاك الصغير ب 15 درهم ولا. ها هو زوين البنات، ها هو خذوه زوين على ضمانتي زوين، انا استعملته وعاودت، زوين كيصفي الحوايج. هنايا البنات انا كنستعمل هذا، هما كيستعملوا داك بونتين، انا ما كيجيش ليا مع شعري، كنضطر كناخذ غير هذا كيجيني مزيان على الشعر ديالي. هانتوما البنات حيت عندي شوية الحساسية في وجهي كيحرق لي الوجه ديالي، كنستعمل غير هذا، ما عقلتش الثمن ديالو. هنا البنات كنت قلت لكم ديك المرة خديت العدس وخديت الحمص وخديت اللوبيا وداك الشيء، كنت قلت لكم بقى لي الفول، خديتها الفول انا درتو في هذا، ها هو الفول. الفول ما بقيتش عاقلة، وقيله ولا ب 15 درهم الكيلو كنظن، والله الا 15 درهم الكيلو. ها هو درت فيه الثومه لا تنوريكم البنات، حضر ما بغاش تحل ليا. درت فيه دريسات ديال الثومه ها هما ورق سيدنا موسى باش هكا ما يدخلوا ليش الحشرات. وسمحوا لي كنبقى نزعزع الكاميرا بزاف لانني كنصور غير بيد وحده. درت هنايا واحد السينيال، مولفه كناخذ سينيال باكية كبيرة، خديت غير هاد الوحدة. هذا داك papier cuisson فران وصافي البنات. هنايا اعزكم الله هذا ديال هذا كيدير 20 درهم، هذا كيدير 20 درهم ديال la poubelle. اما هاد papier cuisson 5 دراهم راه معروف. هادو البنات ديال ال congélateur، هاد ال sac ديال ال congélation هذا زوينين البنات كنستعملهم انا بحال هكا. دابا مطيشه البنات cerise رخيصة دايرة غير 2 دراهم، علاش لا بحال هكايا ناخذوها ونستعملوها بحال هكا، نسلقوها بلا ما وديك الساعة نطحنوها ونديروها في هاد الاكياس هذا ونحتفظوا بها، علاش لا هكا لرمضان لا طول ربي العمر. هاو خديت منهم جوج، وحده انا حليتها. وهذه ها هي باقا جوج. هذا حاشاكم، هذا غير الجفاف حتى هو 5 دراهم. ايوا هنايا البنات نجيكم للطحين، ها هو هذا الطحين البنات زايدة 3 كيلو gratuit. هذا الطحين خاص بالحلويات، هذا خديته ب 53 درهم من مرجان، دايرين فيه promotion. ها هو فيه زايدة فيه 3 كيلو gratuit. ها الفينو شي شوية، سمحوا لي نخلي لكم الظلام. هذا الفينو البنات 99 درهم الاتقان، ها هو فيه تا هو 10 كيلو 99 درهم. كلشي زادوا فيه البنات، وكيقول لك promotion، ما كاين لا promotion لا والو، دايرين غير في هاد ديال الحلوة. هذا الميمونه، هذا ميمونة، وهذا الاتقان، وهذا موني، هذا رق سميده رقيقه، هذه خديتها ب 55 درهم البنات. شوفوا دابا هذه غير 5 كيلو، هذه فيها غير 5 كيلو ب 55 درهم. صافي كندير البنات هذا الشيء اللي كاين، وكنتمنى ما نسيت حتى شي حاجة. والسكر ما عرفتش البنات، انا ما كناخذش السكر، ما كنستعمل غير سنيده، ما عرفتش شحال داير. وهذا الشيء اللي كاين البنات، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتشتركوا في القناة، واللي ما مشتركش يشترك، ويديروا لايك فضلا وليس امرا، الله يحفظكم. واللي دخل القناة ديالي يدير ليا واحد اللايك بحال هكا يستافد. انا دابا غنبقى ندير درت هاد القناة غير هكا المصروف والتدبير، هادشي ديال التقضيه وصافي، هادشي اللي كاين البنات. وبالنسبة للاحتفاظ، اللي عنده كرتونة يستعمل كرتونة، واللي ما عندوش كرتونة يستعمل بحال هادو البنات، هادو زوينين ها هما بحال هادو كبار. انا عندي وحده اخرى ودابا غير باش نوريكم، وهكا نبقاو بحال هكا الحاجة اللي عندنا زايدة هكا نخزنوها. بالنسبة انا الزيت راه مازال عندي الزيت. الحوايج اللي ما بانوش لكم البنات عرفوا بانهم راهم عندي ما خديتهمش. بالنسبة لهذا بحال بالنسبة للمطيشه بحال هكا ناخذ بحال هكا وحده ونخبيو وحده، ولا نخبيوهم بجوج حتى نبغيوهم. بالنسبة للعسل بحال هكا كنخبيوه بحال هكا. بالنسبة لهادو بحال هكا الا ناخذ منهم ونخبيهم هكا، وغنبقاو بحال هكا كل مرة. بالنسبة لهادو خديت وحده وغنخبي وحده. انا كنوريكم غير الطريقة البنات، الحوايج اللي ما كيخسروش. بالنسبة للاتاي عاوتاني ها هو نخبيو. اما الزيت البنات بحال دابا ملي كناخذوا 5 يطرو ولا 8 يطرو ما فيها باس، نبقاو ناخذوا واحد، نخلي واحد القرعة خاوية ونبقاو ناخذوا منها كل شهر، نخبيو ديك 5، نقصوا ديك يطرو ونخبيوه، والشهر عاوتاني الجاي عاوتاني ناخذوا يطرو ونخبيوه بحال هكا حتى يعني كنوفروا واحد ال quantité ديال الزيت. تعرفوا دابا نتوما الزيت ولات غالية بزاف. وصافي هادشي اللي كاين البنات. وبالنسبة بحال دابا هادو خديت جوج، غنخبي واحد ونستهلك واحد. وبالنسبة باش تبقى عندكم ديما التقضيه موفره، يعني بحال دابا هاد الشهر خديتو شي حاجة زايدة وبقات لكم زايدة، انساوها منين تمشيو تقداو، يعني ديروا بحال بانها ما بقاتش عندكم وخذوها، وهكا باش تبقى دائما يبقى عندكم بيت الخزين ولا كريطينه بحال هكا، يبقى عندكم داكشي موفر. وصافي وهادشي اللي كاين البنات. بحال هكا الفرماج نخبيو بحال هكا وحيده ونستعملو جوج ولا 3 على حسب كل واحد والامكانيات ديالو. وصافي وهادشي اللي كاين البنات. وكنتمنى يستافدوا من هذا الفيديو وديروا لايك. وبسلامه عليكم البنات حتى الفيديو جديد ان شاء الله. وسمحوا لي راه وليت كنرتبط في الهضرة لانني شحال هادي ما بقيتش حطيت فيديوهات معكم. الام ديالي توفات الله يرحمها، وخلات واحد الفراغ كبير عندي في الصراحة، ما نكذبش عليكم، ما بقات عندي لا كانه لا حتى شي حاجة. وهذا الشيء اللي كاين البنات، الله يرحمها ويرحم اموات المسلمين اجمعين يا رب العالمين. وبسلام عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش اللايك والاشتراك في القناة، ومازال غادي نحط معكم فيديوهات كيفاش توفروا بزاف ديال الحويجات وكيفاش تستغلوا هكا التقضيه وبزاف ديال الحوايج. المهم اللي وصلوا الفيديو يدير تفعيل الجرس باش هكا يوصلوا كل جديد. وبسلام عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.